السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون احوالكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله طيبين. اليوم نشرح لكم عن برنامج جديد وحلو، تنزيل الالعاب مهكرة ومدفوعة، اسمه متجر اندرويد العراقي. هذا متجر اندرويد العراقي برنامج رائع وتنزل تنزيله. هذا البرنامج الاندرويد يطلع لك اول ما تطلع هيك، يطلع لك هيك، يطلع لك ارشادات، وهاي صفحتهم على الفيسبوك ومجموعتهم. هاي العاب مهكرة، هاي لعبة مهكرة، هذين كلهن العاب مهكرة. وعندك هنا العاب مدفوعة، هاي العاب يعني مجانية وسهل تنزيلها، هسه مثل هاي سهلة جدا جدا تنزيلها. على تحميل هسه هو يطلع لك، بس لازم يا اخوان هذا البرنامج انصح بتحميله، برنامج حلو وراقي ويساعد ويفيد. يطلع لك هاي الصفحة تتخطى الاعلان. هسه ليش وايت؟ هاي سهلة، البرنامج سهلة، أسهل طريقة لتنزيلها. دوس هاي download، هاي download دوس عليها راسا تنزل، بس ساعة مالتها. شفتوا يا شباب كيف هاي؟ وبيها أشياء يعني ألعاب الغاز بيها، وبيها برامج. هاي البرامج تفيد جدا، والتطبيقات استعادة الرسائل، تطبيقات يعني رائع، يعني ما تلقاها حتى باليوتيوب، تلقاها هنا تطبيقات. شباب البرنامج سهل مو بصعوبة. هذا هو البرنامج يا شباب. لا تنسوا الاشتراك بالقناة سجود ابن العراق، واعملوا لايك وتعلقوا وطلبوا شو تريدون وانا انزل عليه شروحات. وشكرا.